اجي نشوفوا كيفاش دايرة طوموبيل ديال 40 مليون في الصين. كيف ما شفتوا الباب، اول حاجة كيتحل بهذه الطريقة هذه، يعني ماشي ضروري انك تاخذ الباب. والحاجة اللي زوينة هي فاش كتطلع الطوموبيل هنايا، يعني une fois انك تورك على ال frein كيتسد بوحدو، يعني ما تحتاج لا انك تحل لا انك تسد الباب. واول حاجة كتشوفها الطوموبيل فاش كتطلع هنايا هو ما كاينينش مرايات، يعني في بلاصة ديال المرايات كاينين كاميرات اللي كتقدر تشوفهم من هاد l'écran اللي صغيرة هنايا. كاينه وحده هنا وكاينه وحده في البلاصة الاخرى حتى هي. كيف ما كتشوفوا عندنا مرايات. والحاجة الثانية هما عندنا جوج ديال les écrans وحدين اخرين، وحده ديال الشيفور اللي يقدر يشوف فيها المعلومات ديال السياقه ديالو، وحده اخرى هنايا. وكيف ما كتشوفوا دابا غنحاولوا نجربوا اننا نخدموا الموسيقى غير من ال AI اللي كاين في هاد ال screen هادي. اول حاجة كنطلبوا منه 你好，放音乐。收到。 يعني ما تحتاج انك حتى انك تخدم بهذا l'écran، تحتاج انك غير تهضر معاها وهي كدير الحوايج اللي كطلبهم منها. 你好。